بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، اليوم في هذا النشاط سوف نتطرق إلى نشاط رقم 20. دونك شو يقول هذا النشاط رقم 20؟ تطبيق رقم 20. دونك هذا رقم 19، نجيبو رقم 20. شو يقول نشاط رقم 20؟ الخطوة اللي فاتت قمنا بعمل ودرنا الدورة المربعة، لكن هاد الخطرة غادي نزيدو له المخطط الوظيفي للتحكم في المراحل والانتقال اللي هو الجراف سيت. دونك شنو يقول دفتر الشروط؟ يقول في هذا النشاط غادي نجهز دورة مربعة متكونة من دافعتين مزدوجة المفعول أو بي، وموزعين 5 ثنائي الاستغلال للتحكم كهربائي، ماشي هوائي، إلا خاطر الجراف سيت ميتمشاش مع التحكم الهوائي. سميناهم دي أ و دي دو، محكمة من طرف زر بداية الدورة دي سي يكراك، وأربعة متساقين لهذه مشوار أ زيرو أ أن بي زيرو بي أن كما هو موضح في الرسم. دونك هنايا هادو الملتقطات اللي غادي يكونو هنايا سي دي كونتاكتور ميكانيك. دونك باستعمال ماذا؟ مخطط وظيفي التحكم في المراحل والانتقال. دونك حنايا كي شفنا الخطوة اللي فاتت، شفنا كي نضغطو على دي سي يكراك والأ زيرو، الأ يخرج يتوشي الأ أن يخرج البي، يتوشي البي أ يدخل الأ، يتوشي الأ زيرو يخرج البي. هنا حق عندنا بي زيرو. دونك هنايا عندي شحال من مرحلة؟ عندي 4 مراحل زائد المرحلة الأولى إلى بداية الدورة. دونك عندي هنايا بداية الدورة زوج في المرحلة الزوجة، عندي أ بلس يخرج، ومن بعد عندي بي بلس، ومن بعد عندي أ موان، ومن بعد عندي بي موان. دونك من غادي يخرج هذا؟ غادي هنايا غادي نتوشي الدي سي يكراك، هو هنايا دي سي يكراك نتوشيه. دونك بداية الدورة، من بعد هنايا غادي توشي ال أ بلس، ومن بعد توشي البي بلس، ومن بعد توشي البي موان، ومن بعد أ موان. دونك غادي نشوفو هذا كاع. وين غادي نشوفوه؟ غادي نشوفوه دابا نشوفو التصحيح، ومن بعد نشوفو التطبيق 20 تصحيح. فوالا. دونك تلاحظوا بلي دي سي كراك بي زيرو. دونك هنايا دي بي سيك بداية الدورة، نضغط على دي سي كراك، الأ بلس يخرج، الأ بلس يتوشي الأ أن، الأ أن يخرج البي بلس، البي بلس يتوشي بي أن، البي أن يخرج الأ موان، الأ موان يتوشي الأ زيرو، الأ زيرو يخرج البي بلس، والبي بلس يتوشي البي زيرو، وإعادة الدورة. دونك هذا غادي نشوفوه في البرمجيات اوتوماسيون ستوديو. دونك نضغط هنايا. اليوم دونك الهدف تاعنا من هذا العمل التطبيقي هو كيفية إنشاء ماذا؟ الجراف سيت في اوتوماسيون ستوديو. دونك نعيطو بنيماتيك. دونك خاصنا ريسيبتور دوبلي في هاولا هنايا، هذا هنايا، وهذا غادي نسميه كرونتاخ. طيب ومن بعد يلقني شوالا، يلقني ديستريبيوتور. هذا هنايا نديره هنا، ويكون منا التحكم هنايا يكون الكترويمون، ويلقني نسميه هنايا، ويسكو هذا غادي يجي هنايا هو اللي دخل، نسميه لو أ زيرو، بوتيتا زيرو. وهذا هو اللي يخرج لي الدافعة. ça c'est le petit A plus دونك تلاحظوا هنايا هادو كيما راهم كوبيي كولي، وندوروهم. هذا نجيبوه هنايا، وهذا نجيبوه هنايا. طيب دونك شي يلقلي هنايا، يلقلي دي كونتاكت دي كابتور، دي كابتور. هذا غادي نسميه الأول سي لو أ
0 0 ونقلبه الطريبية ونجيبه هنا، نبدله هذا شوية هنايا طريبية صح، ومن بعد كوبيي كولي ونبدل الاسم ونرده وهداك راكم شايفين في لابروبريتي نديرو له 100% باش يخرج، باش نعرف كيف نبلاص وي صح، باش هذا طريبيا ونعاود نرجع هذا 0%. بيان نفس الشيء غادي نديرو هنايا كونتاكتور كولي، هذا ينقلب صح، ونجيبوه ونسميه سي لو بي زيرو ويجي يتحط هنايا صح، نجمو الكتبة هادي نجيبوها هنايا، هذا سي لو A0 هذا نحاول هذا تحنا وهذا تحنا، هذا يدخل وهذا يخرج، ومن بعد كوبيي كولي نجيبها ابوبري كيلكو بار هنايا كيما قلنا نديرو هكذا 100% باش نعرفو كيف نبلاصو هذا طريبيا، وهذا نبدلو له الاس بون انفيلي نجيبو هنا، ايوا نجيبو هنايا ونبدلو له الاسم يولي لو بي صح، نعاود نرجعو هذا كيما كان 0% باش يجي الداخل. دونك راه باقينا نديرو ماذا نديرو الكابلاج تاعنا ولا نروح بنيماتيك ونجيو لي كوندويت اليمونطاسيون، عندنا هنا اليمونطاسيون، عندي اليمونطاسيون هنايا اللي تنقلب، وعندي لي شابمون نعاود بون échappement، وعندي échappement نجيبه هنايا نقلبه، هذا ندير له كوبيي كولي، نجمو نخدمو غير بال كونترول سي كونترول في صح. بون voici c'est la compression de conduite، بون نعاود هنايا تاني نعاود وراني conduite de pression، هذا هنايا هذا تاني يجي هنا، وهذا يروح هنايا طريبيا صاي. كملنا مع هادو، دروك راه خاصنا نديرو له الكرابسيت. دونك باش نجيو للكرابسيت لاحظوا بلي عندي الكرابسيت هنايا، دونك عندي الاولى سي لي سيتاب نجيبها هنا، نخدم الكرابسيت تاعي نخدمها هنا ابوبري. دونك بويسك ليطاب انيسيال غادي ندير هنا باش تولي هي الاولى سي 1، ومن بعد نجيب اون ترانزيسيون نحطها هنايا. دونك هنا اون ترانزيسيون غادي نضغط على دي سي يكريك مازال ما درتهاش، دونك نخليها خاويه هكذا، نعيط ليطاب الزاويه هي سي ليطاب 2 بيان سور، نعيط الترانزيسيون. دونك اوتوماتيكمون غادي كي نضغط على دي سي يكريك غادي تلمس ديما هذا كي نضغط على دي سي يكريك غادي نديره هنايا يخرج لي الا حاول هنايا. دونك هنايا هنا راني داير
واحد الغلطة صغيرة. انولي. طيب بيان. هنايا اش راني مسميه؟ واه الاسم هو راني مسميه ا بلس، دونك انا ماشي ا بلس هنايا. هنا سي با ا سي ا بلس و ا موان. دونك نعاود نجي هنايا، هذا نسميه سي لو ا بلس. هذه هي الغلطة اللي كنت دايرها. دونك سي لو ا بلس، وهذا سي لو ا موان. ا موان ا موان صح. نفس الشيء هنايا، هذا يتبدل يولي بي، هذا يتبدل سي لو بي بلس، وهذا يولي سي لو بي موان. واه كيف عرفتها؟ النهار اللي جيت ندير الترانزيسيون تاعي نورمالمون كي تلمس لو ا، نعاود نجيب الترانزيسيون تاعي هنايا ونحطها هنايا. انا شا غادي غادي تلمس لي ماذا؟ الأ بلس الأ أن. أ أن وراه ولا نزيد اون إيتاب، توجور سير أ تروا، نزيد لها اون ترانزيسيون. دونك شا غادي يصير؟ غادي ليطاب هذا يخرج الأ بلس، يتوشي هنايا يخرج البي بلس، البي ويتوشي ماذا؟ البي أن. دونك دونك هنايا اش غادي يدير؟ غادي يخرج ويتوشي البي ان. بي ان وراه هنايا بي ان، ها فوالا. طيب بيان، نزيد اون ايتاب. بون سي لو 4. دونك هذا خرج، هذا خرج. دونك عندنا ا بلس بي بلس، نشوفو ا بلس بي بلس، من بعد عندنا الأ موان. الأ موان ستاد هذا يرجع يتوشي الأ زيرو. ترانزيسيون عندي هنايا الأ زيرو وراه، ومن بعد نزيدوه ليطاب التالية ونزيدوه اون ترانزيسيون. الترانزيسيون اوتوماتيكمون شا غادي يدير؟ من التالية نشوفو هنايا التالية سي لو بي كي يدخل يتوشي البي زيرو. دونك عندي البي زيرو وراه البي زيرو بي زيرو بي زيرو، ها فوالا. هنايا كملنا مع لي ترانزيسيون. دروك نروحو نشوفو لي زاكسيون. بون لي زاكسيون هنا غابين هادو ا مسموش الأ سموه البي، نكليكي عليه مرتين في الكاتيجوري نسميه بي. دونك نهار البي بي ماجيسكول نديروه البي. تري بيان. دروك نشوفو لي زاكسيون تاعنا. اكسيون، نبداو بالاكسيون الاولى وهو سي لو ديبي دو سيكل. دي سيكل ولا نكتبو بداية الدورة. بون انا مكتبليش بالعربية. ديبي سيكل. بالديبي سيكل غادي يدير لي هنايا غادي يخرج لي الأ بلس. دونك لاكسيون راه هنا، لاكسيون هنايا الحاجة الأولى غادي تصرا سي أ، راكم عاقلين سي أ كي يخرج. دونك خرج سي أ بلس. هنا بون لاكسيون ماهيش مكتوب. طري بيان، نزيدو نشوفو مليح. أ بلس. نعيطو لاكسيون تاعي الزاوجة عندي سي البي بلس. لاكسيون لي موراها سي لو، نعاود نشوف ا بلس ا موان ا موان ا موان، ومن بعد عندي لاكسيون تاعي اللي هي البي موان البي موان بي موان البي موان. دونك هادو سي لي زاكسيون، ومن بعد نبلع الاخر. دونك سي ليزون، ليزون دي منا رايحة حتى لهنا ليزون. هنايا شراه باقي لي ديبي سيكل، سيتادير ان كونتاكتور اللي غادي كي نضغط عليه هو اللي يمشي لي. دونك نجي هنايا نروح لاتوليي، نروح وين نروحو للكترونيك نيميريك، الكترونيك لا نعاود ليكتريسيتي اوروبيان اولا هنايا،
ومن بعد نروح في لي زانتيريبتور، وفي لي زانتيريبتور نجيب نورمالمون فيرمي، هذا نورمالمون فيرمي، نحطه هنا ونسميه دي سي يكراك، دي سي يكراك. دونك بويسكو موجودين هنا نعاود نروح للان تاعي نجيب دي سي يكراك، هذا هو. تري بيان. دروك غادي نشوفو في السيميلاسيون تاعي، نجي هنايا دونك كي نضغط على دي سي يكراك، تري بيان، نجيوها با با. دونك راني في لاباج اون، دونك تلاحظوا بلي الأ راه يخرج، دونك راني في الأ بلس، وتلاحظوا بلي هنا الأ بلس راه يخرج، كي تلمس الأ يدخل دوزيام، شوف دونك راح لاباج الزاوية. دونك شا غادي يدير البي بلس غادي يخرج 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 حتى كي يكمل ويتلمس، كي يتلمس البي أ يدخلها، راه جاي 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 تا يتلمس البي. دونك دخلت في لاباج اللي قبلها اللي هو الأ-، دونك الأ- غادي يرجع الأ-، تلاحظوا دونك كي تلمس له أ0 غادي يسمع بالرجوع تاع البي، وغادي يلاحظوها هنايا، دونك يتلمس، دونك راه سيكيام ايطاب اوتوماتيكمون البي راه يرجع كي يتلمس البي زيرو يعاود بداية الدورة. دونك هذا هو لو غرافشات ولا المخطط الوظيفي لتنظيم المراحل والانتقال، هذا هو. دونك شكرا على حسن انتباهكم، وإلى اللقاء إن شاء الله في الأعمال الجاية إن شاء الله.